كوفي تايم لزامي، شحال اللي ما درنا شي كوفي تايم. الوغ غادي نعاود ديك القصه ديجا كيفاش جاتني الفكره ديال هاد الكوفي تايم باش تفهم علاش كندير هاد لا فيديو. الوغ البارح جيت au téléphone avec واحد الدري صاحبي que je connais depuis longtemps, un ami de longue date, خدمنا ensemble في des business et tout. Donc c'est quelqu'un اللي كنثق فيه que je salue d'ailleurs في هاد لا فيديو. et بدينا كنهضروا على les opportunités de business اللي غادي يكونوا في 2021 و 22 من قدام. Qu'est-ce qu'on peut faire ensemble? دائما on discute فهمتي، حتى الا ما خرجناش بواحد بواحد البارتناريا المهم غادي نخرجوا avec des idées. دائما j'aime bien discuter de gens de business avec les gens. alors بقينا كنهضروا حتى وصلنا لو سوجي ديال الام ال ام او الماركتينغ ريزو او لا جو سي با واش كتعرف هاد لي سوسيتي اللي غنهضر لك عليهم. مي بون الا ما كنتيش كتعرفهم سي كو سوا تو تري جون سوا كنتي مخبى في شي قنت ما كنتيش كتسمع بهادشي. الله كاين ديجا ايربا لايف وكاين فوريفر، هادو لي دو سوسيتي اللي كنعرف كبار فهمتي في هاد الدومين ومازالين حيين مازالين خدامين. هو الي دون لو كون ديال ان هاد لي سوسيتي ما كيديروش ان سيستيم دو بونزي، ما كيديروش زعما ماشي سكام. وانا دو لوت كوتي جو بونس كو هاد لي سوسيتي bâti sur un système de Ponzi ولكن déguisé, sachant que هما عندهم الحق, elles ont le droit d'exercer, elles sont pas hors la loi. هنا فين كاين le problème si on veut. c'est pas un problème, après هما عندهم الحق القانون معاهم يخدموا, ça me dérange pas du tout, je m'en fous. tant que tu fais du business légal شغلك هذاك. ولكن واش éthique هذيك هضره اخرى. l'éthique ما كيدخلش في الليغال ولا ماشي ليغال. est-ce que c'est éthique ou pas à vous de juger. الا كان جاكم éthique كتبوها لي في لي كومونتير, الا جاتكم pas éthique كتبوها لي في لي كومونتير. المهم ça reste un avis personnel. alors بقينا كنهضروا. alors déjà الا ما كنتوش كتعرفوا شنو هو ان سيستيم دو بونزي غادي نوريكم سور ليكران ونفهم لكم ديجا شكون هو بونزي. هذا بونزي هذا واحد طالياني كان عايش في بوسطن امريكان في 1919. فان هذيك هي ليبوك فاش دار داك السكام ديالو. السكام هو النصب. alors كان عاقب واحد لي تامبر فان كي سبيكولي في واحد لي تامبر باش ما ندخلش في لي ديتاي بزاف. من بعد الى tu es intéressé par هاد ليستوار ديال بونزي tu peux aller taper بونزي تشوف بزاف لي دوكيومونتير عليه. غادي نهضروا على مادوف حتى هو. tu peux aller voir des films راه غادي نحطهم لك في سوا غادي نافيشيهم هنا في لا فيديو سوا غادي نحطهم لك اون لين. المهم de toute façon غادي نعطيك باش تقلب. دونك اسيدي هاد بونزي في 1919 مشى كيقلب على دي انفستيسور. هاد لي انفستيسور il leur a promis انهم غادي يديروا واحد طو دانتيغي معاه غادي يربحوا 50%. ستادير او بو دو 3 موا. ستادير انت الا مشيتي حطيتي عنده مثلا $100 او بو دو 3 موا غادي تولي عندك $150. دونك غادي تشد شوف على كتابه كي دايره غادي تولي عندك $150. تقدر تشد غير لو طو دانتيغي ديالك وتبقى ماجكتي داك $100 ولا يمكن له يرد لك $100 كامله ا تو دو فوار. مي جينيرالمون الا كانت شي حاجه كتجيب لك اوطون دارجون tu veux injecter plus. دونك هو كان جو بونس الا ما خفتش نكذب il avait fixé le minimum $10,000 باش يجيب كل لي جون سيريو. alors فهاد السيستيم دو بونزي شنو كيوقع جينيرالمون ملي انت كتمشي تحط فلوسك عنده او بو دو 3 موا كيخرج لك لو بينيفيس كتمشي تقولها لصحابك وصحابك يقولوها لصحابهم وصحابهم كيقولوا لصحابهم. دونك غابيدمون غابيدمون السيستيم ديالو كيتعرف وجاو بزاف دي انفستيسور. alors باسكو باغي في التوب في السومي ديال لا بويسانس ديالو كان كيدخل $1,000,000 في السيمانه و$1,000,000 ديال 19 ديال 909 فان ديال 1919 ماشي ديال دابا باسكو بون راك عارف ان لا فالور ديال الفلوس كتبدل كاينه لانفلاسيون. المهم راك با لا بين دو رونتري لا دون. حتى لو واحد النهار عاق به واحد الفينانسي ومشى قالها لواحد لو جورنال وكتبوا عليه. المهم بقينا هذا لو سكاندال كامل وناضوا الناس كيجبدوا فلوسهم. الوغ كيس كي سباس فاش كيبداو الناس كيجبدوا فلوسهم باسكو هو ما كاينش عنده ان سيستيم دو فالور سيتير نو برودوي با دو لا فالور. كيشد الفلوس من الانفستيسور كيدخلهم عنده اوكي الفلوس ديال لي زانفستيسور كيعطيهم لهذوك الناس الجداد الناس القدام كيخلص لي زانتيري ديالهم. جو بونس كو تو كومبري. دونك فينالمون الا كانت عنده 1000 كتبقى ولكن كيبدا يجبد منها ويعطي الناس القدام.
باش يسكتهم سي تو فو باش كيبقاو فرحانين وواحد اخر كيعاوتاني كيحط الفلوس ديالو بوغ مانتونيغ ديك لا كونفيونس. وهذه لا ميم شوز اللي كان دار مادوف حتى هو. برنار مادوف الا كتعرفوا المهم هذه ما يمكنش ما تعرفوش حتى هو بون الا سي تو تانتيريس ان مينيموم لهادشي ديال الفينانس وديال البيزنس. حتى هو كان تشد في 2008 كان عنده لو ميم سيستيم. جو بونس كو بوندون 25 ans الا كذبت الا غلط كتبوها لي في لي كومونتير باش ما كنكذبش عليك غير باسكو كنعاود داك الشيء من راسي. حتى هو كان دار لا ميم شوز. هو كان فيكسا داك المينيموم سيدير باش تدخل عنده 1 مليون دولار سيدير كان كيجيب غير لي غروس فورتون. اي حتى هو كان كيعطيك ان طو دانتيغي اكسيبسيونيل كيعطيك ان طو دانتيغي دو 12%. 12% راه سي انورم الا ما كنتيش عارف شنو هما لي طو دانتيغي. دونك هو كتحط عنده الفلوس et tu vas retirer tes bénéfices très rapidement et surtout un taux d'intérêt كبير par rapport لداكشي اللي كاين sur le marché. donc كانت عنده une société d'investissement وكيدير société زعما وكي il a convaincu des gens très très puissants كاين BNP Paribas اللي هي بانكا HSBC plusieurs بنك اخرين حتى هما تقلبوا في هذا السيستم ديالو وجاو كيعطيوه الفلوس وكيخلص الناس pendant 25 ans حتى ل 2008 فاش وقعت لا كريز وقعوا دي بروبليم اي تو داكشي بدا كيطيح ايوا تسد عليه كلشي وطاح ومشى للحبس عطاوه 150 عام. دونك دابا جو بونس كو فهمتي شنو هو سيستيم دو بونزي. دونك سيستيم دو بونزي هذاك عنده شرف كبير انه سماو هذا السيستيم كامل عليه. دونك سي ان سيستيم اللي ما فيهش اون كرياسيون دو ريشيس كيدخلوا له دي انفستيسور وكنعطيوهم الفلوس سادير ديال لي بينيفيس من الفلوس ديال الناس الاخرين. سادير ما كاينش كرياسيون دو ريشيس. دونك سي ان سيستيم فوي على ليشيك ماتيماتيكمون ما يمكنش يمشي بعيد امبوسيبل باسكو ما كاينش شي انفستيسمون ما كاينش كنشريو شي برودوي وكنبيعوه اون كري با دو فالور. دونك سي ان سيستيم انتردي بار لا لوا. دونك الا شدو كدير هاد السيستيم غتمشي للحبس. دونك جو ديكونساي فريمون الناس اللي كيديروا. جي فيو با مال دو جون كيديروا هاد القضيه في المغرب. يلا هادي كيلكو زاني كانت واحد الشركه بون ما عقلتش على سميتها ديال واحد لو جون كان داير هاد لو سيستيم مي سا مارشي تري بيان بور لوي وكانوا شدوه وهذا ودخل في المشاكل اي تو. ابخي جو بونس ما بقيتش نتبع ليستوار مي لا بروفي كو داكشي ماشي سيستيم دو بونزي ان داك لو سيستيم ديالو بحال تقريبا ديال ايربا لايف وديال فوريفر. اسيد بون القصه ديال فوريفر باش نعاود لكم واحد لانيكدوت فوقاش عرفت انا اول مره فوريفر. ا ليبوك كنت خدام في 2007 جيت انكور تري جون اي ا ليبوك اوسي كنقلبوا على كيفاش نديروا لاباس فهمتي انا وصحابي واش كاين شي بيزنس هذا. المهم خدام في سوسيتي كنت مازال ما ديميسيونيتش. شي نهار نعاود لكم على لا بيريود هادي راه المود الضحك سيتي اون بيريود فريمون اموزونت. اصلا زعما جي جامي ايتي مالورو في ديك لا جيتي با مالورو بون سي فري جيتي جون كنقلب انني ندير دي بيزنس اي تو مي جو مو سو اموزي اوسي في ديك ليبوك. الوغ القضيه ديال فوريفر كان واحد السيد معنا حكيم سي ان نامي موا كان خدام معايا. كان هاد حكيم خص ندير ايبيزود غير عليه ولا شي نهار نانفيتيه ويجي كيعاود لكم هنايا. الوغ كنت انا في الماركتينغ وهو كان في اللوجيستيك. اي دايوغ راه مازال خدام في اللوجيستيك. ما ندخلش في لي ديتاي ديال لا فيديو ديالو باسكو ما عطانيش لوتوريزاسيون. بون بريف سي با سا لو بلوز امبورطون. الوغ كان سي حكيم جا عندي هبط عندي وكذا جا قال لي المهم راه عندي واحد البيزنس راه صافي غنديرو لاباس. جيتي اسي افيك ان اوتر امي كنا دونك ثلاثه وجا كيفهم لنا السيستيم ديال فوريفر. على ليبوك جو كونيسي با فوريفر. جا قال لنا شوف راه كاين واحد الشركه سميتها فوريفر كيما قال لك تدخل عندهم كتدخل دونك ما عقلتش شنو كيعيطوا لهذاك اللي في لاباز بحال اللي كنوريكم هنايا. دونك كتكون في لاباز هنايا ما عقلتش اش كان يوزر ماشي عارف شنو كيعيطوا له اكزاكتومون حتى اللي سميتو مي ملي كتبيع ليكيفالون ديال 4200 درهم si les mes chiffres sont toujours bons كدوز le palier supérieur. donc فاش كدوز le palier supérieur كيولي عندك لو دروا باش امبوشي الناس. وليستوار ديال الحكيم سي كو هو il avait دخل ديريكتومون باغيني باسكو ما يمكنلكش تدخل سانز اتر باغيني. دخل شرا ديريكتومون 4200 درهم ديال ديك السلعه. الوغ في ديك السلعه ديالته كان نوريكم بحال شنو شرا بحال هذا الشيء ديال دونتيفريس. الوغ ديجا الدونتيفريس ديالهم كان تري تري شير كان كيدير شي 70 درهم ولا 80 درهم. الوغ انا على ليبوك ما بغيتش تدخل لي في راسي كيفاش ان دونتيفريس كيدير 80 درهم ولا 70 درهم. جو تروفي سا تري شير باسكو كتمشي للسينيال راه كتشري دونتيفريس زعما
توب ديال السينيور كتلقاه المهم واحد الثمن ما عمره ما كيوصل داك 80 درهم. وكيشريو aussi واحد البيدو كبير راه مازال شفتو قبيله. هاد البيدو هذا، هاد البيدو كامل عامر ب لا بولب ديال لالوي فيرا، باسكو كيما قلت لكم كاع السيستم ديالهم بازي على لالوي فيرا. الوغ دابا شحال من واحد غادي يكون فوريفر وكيشوفني كنهضر بحال هكا على فوريفر غيكرهني، باسكو جينيرالمون كتكون عندهم واحد ليسبري دابارتونونس تري تري بويسون. الوغ خاصك تعرف انني ما كنسبش في فوريفر، يفون ان ترافاي سي لو دروا، الحق معاهم، je n'ai pas de problème avec eux, mais je considère ça comme un peu pas éthique. دونك جا شرا داكشي كامل. سمحوا لي بون باسكو في الكوفي تايم كنكون داكشي عندي كاوتيك، كنبقى نجيب لي زيدي دو بارتو. دونك شرا هذا ايلي باسي لداك النيفو سوبيريور. الوغ ملي كيدوز النيفو سوبيريور كيمكن له امبوشي دي جون، يمكن له يباريني. الوغ فاش كيباريني هنا سا دوفيان انتريسون، كيولي كيشد ان بورسونتاج سور لي فونت ديالك. وفاش كيوصل عاوتاني ان سيغتان نيفو، ديزون نعطيك ان شيفر فيكتيف باسكو مابقيتش عاقل، ديزون توصل 20000 درهم ولا 30000 درهم دو فونت، كدوز للنيفو الاخر، كدوز كراد، كطلع كراد، وكتولي كتشد ان بورسونتاج على كاع دوك الناس اللي تحت منك، ديزون 4% ولا 5%، كتولي كتشد. دونك لوبجيكتيف ديالك ملي كتدخل لو سيستيم بيراميدال هو انك تطلع لو بلو او بوسيبل ويكونوا تحت منك بزاف ديال الناس، ساشون كو تيرن اوفر صديق الناس اللي كيبداو يتبدلوا بزاف، اللي كيخرجوا بزاف، هما هادو اللي كيكونوا تحت في لو با ديال لا بيراميد، باسكو جينيرالمون ils vont pas faire de bénéfices ou ils vont se lasser rapidement كيخرجوا. C'est pour ça que انا j'aime pas trop le système pyramidal. واصلا interdit، الا خدمتي لو مو بيراميدال راه كيولي interdit. دونك كاع هاد الناس اللي كاينين في لو با ديال لا بيراميد كيبداو كيدوروا بزاف، وهادو اللي في لو او ديال لا بيراميد جينيرالمون كيبقاو باسكو دائما عندهم دي رونتري دارجون ريكورونت. الوغ شحال من واحد كيقارن هاد لو سيستيم هذا مع لافيلياسيون، سي با توتالمون la même chose parce que l'affiliation généralement غادي تبيع un produit je sais pas تبيع c'est pas des téléphones ou n'importe quoi كتشد une commission. مثلا شي واحد عنده un blog ولا une chaîne YouTube ولا n'importe quoi, il va vendre à travers ديك l'audience ديالته كيشد un pourcentage. donc هاد القضيه ليغال. un système pyramidal illégal كما قلت لك بارابور au fait انه ما كايناش فيه une valeur, ما كتزادش une valeur, وان داك لا سوم اللي كتكون ما يمكنلكش ما كتزادش، فهمتي؟ سي سوم فيكس. مي صراحه هاد فوريفر و ايربا لايف باش يزون كونتورني هاد القضيه هادي سي كو كيدخلوا دي برودوي اي هما اي سون ريمونيري. نحركوا هاد شويه هذا اي سو فون ريمونيري سور لي فونت ديال لي برودوي ديالهم. دونك سي تو فو كيبقى ليغال باسكو الا بغيتي تطلع اصلا كراد سوا غادي تبيع داك لي برودوي للناس، مي سا فاي تري ديفيسيل باسكو بيني وبينك صعيب انك تبيع دونتيفريس ب 80 درهم او لك تبيع هاد البيدو ديال لالوي فيرا ب 300 درهم ولا ما عرفت شحال كيبيعوه. سي تري تري ديفيسيل دو كونفانكر لي جون باسكو شكون هذا اللي غادي الا كان شي واحد فريمون كيامن بهاد لالوي فيرا. سوف كو زعما ما كاينش دي زيتود سيانتيفيك صح. دابا هنا عاوتاني غادي نهضر غادي يبداو الناس كيقول لك لا لالوي فيرا كدير، مي ما كاينش دي زيتود فريمون très très poussé parce que bon, j'ai fait des recherches. ما كاينش واحد لي في اكسبسيونيل سيغنيفيكاتيف. سي بحال داكشي ديال الكركوما، بحال داكشي ديال انك تاكل الكركوما وغدير له بات. شفتوا ما كاينش فريمون دي زيتود سيريوز. خصك تعرف واحد القضيه اوسي ميم بارابور لي زيتود ساينتيفيك باسكو كاين لي زيتود بلان ديتود كيداروا ان دوك لي زيتود كيكونوا فينانسي بار des laboratoires ou la part des marques ou là. Donc finalement كتخرج une étude favorable لهذاك le principe actif بحال دابا هاد لا فيرا. نبقى نخدم des termes comme ça qui ne sont pas forcément justes, mais bon غير باش نسامبليفي ليك un peu les choses. mais خصك تعرف ان une étude peut ne pas être fiable, وان باش تكون واحد ليتود فريمون تري فيابل خصها تكون في واحد لا ريفيو ساينتيفيك اللي عندها واحد الامباكت فاكتور طالع وداك الشيء كامل. Tu es vraiment fiable et même là tu peux trouver des études qui sont un peu biaisées. Bon. Donc باش نرجعوا un peu la pyramide ديالنا. هاد les membres ils se font rémunérer كيربحوا الفلوس à travers la vente de produits très chers. Et كما قلت لك généralement tu peux pas vendre داك le produit. Donc شنو كيوقع؟ كتولي انت اللي كتشريه اولا كتبيعو لا فامي ديالك وهذا، وكتدخل d'autres personnes عاوتاني
اللي عندهم داك لو بروفيل ديالك. جينيرالمون لي بروفيل اللي كيمشيو كيقلبوا عليهم سي دي جون اللي كيخدموا في دي زونتربريز، دونك عندهم لاكسي فاسيل لدوت بيرسون في دي سي اس بي كومبارابل بحالهم. الوغ سي اس بي كتعني كاتيجوري سوسيو بروفيسيونيل، لي ماركتور كيشدوا الناس وكيفرقوهم اون كاست سي تو فو. كاين دي سي اس بي ا بي سي داكشي كامل. دونك ا كوم ايطون الناس اللي كيشدوا ان ريفونو سوبيريور، وكاين ا بلس بي بلس، ابخي كل واحد كيفاش كيزيد كيفرقهم. جوست باش يديروا لا ديفيرونس انتر دي كليون اللي غادي يشريو ودي كليون اللي غادي يشريو موان. بحال دابا سي اس بي ا غادي نعطيوها هاد لو تيب دو برودوي، سي اس بي سي غادي نعطيوها هاد البرودوي. C'est juste un classement ديال الناس. On veut après bon tu me diras c'est pas éthique mais هكا كيفرقوا لي ماركتور الناس. même في لي ريونيون ديالهم كيجي هذاك الريسبونسابل ديالك كيوريك un peu comment recruter les gens اللي عندهم un bon profil. donc généralement ça va être des gens اللي كيدخلوا شي ديال الفلوس et qui à leur tour ont accès d'autres personnes بحالهم. Donc, وكيبقى غادي لو سيستيم خدام بحال هكا. سي ان سيستيم كي مارش بيان ليغال وكلشي. الوغ غادي تقول لي سي منعم شنو هو لوبجيكتيف ديالك من هاد لا فيديو؟ الوغ لوبجيكتيف ديالي تو سامبلومون انني نقرب منكم دي سوجي بحال هكا بوتيتر ما عمركم ما سمعتوا بهم، اي دو ريفيي ان بو لا كونسونس كوليكتيف، باش يكونوا لو ديبا، باش الناس يقول لك انا جو سوي كونتر، انا جو سوي بور. ودائما الا قلتي انا جو سوي كونتر قول علاش، ولا قلتي انا جو سوي بور قول علاش. دائما جوستيفي داك لافي ديالك. وباش نفيق واحد القضيه اخرى هي ليسبري كريتيك، سادير فاش كتسمع شي انفورماسيون تمشي تقلب عليها اي تو تو في تا بروبر ايدي. سادير ميم سي انا كنقول لك مثلا شي حاجه سور دي فيديو نو مو كروا با، فهمتي؟ الى هذا سير قلب في دي زيتود، قلب في لي سورس، في توا تا بروبر ايدي، وما تتبعش هذوك الناس اللي كيبقاو كيغوتوا فضيحه وهادي وهادي وهادي. علاش فينالمون دوك الناس اللي كيبقاو كيغوتوا بحال هكاك لوبجيكتيف الوحيد ديالهم انهم يديروا دي فيو. دونك في توا واحد تا بروبر ايدي، في دي ريشيرش، وما تكونش امبولسيف، ماشي تنقز رابيدمون دخل باسكو شتي كيقولوا لك راه الناس كيديروا الفلوس في داك البيزنس. باسكو مالوغوزمون je n'accuse pas دوك لي سوسيتي، مي مالوغوزمون لي جون كي ريكروت بور دوك لي سوسيتي كيقول لك انك غادي تدخل وغادي دير لاباس، وكيوريوك الناس مسافرين، كيقول لك انه مثلا فلان شرا طوموبيل او بو دو كيلكو موا، ان هذاك كيربح 20 مليون، ان هذاك كيربح 100 مليون. ولكن هادشي غير في السماء، غير كيهضروا غير كيقولوا. سكو تو دوا سافوار سي كو ميم هادشي ديال الماركتينغ ريزو سي ان ترافاي، فهمتي؟ راه كاين واحد الناس كيربحوا، ولكن ابخي دو لونغ زاني. الوغ تيتر دانفورماسيون كنت تلاقيت واحد السيد خدام حتى هو جو بونس طالع في الكراج، جو بونس واش 4 ولا 5 ما بقيتش عاقل مزيان، كي فوزي فريمون بوكو دارجون. وكان هو مافي كونتاكتي باش نصايب ليه لا بوبليسيتي سور فيسبوك ولا بوبليسيتي سور جوجل. غير هو كاين مشكل، خصك تعرف ان فيسبوك ما غاديش ياكسبتي هاد لو جون دو بوبليسيتي. الوغ غادي يخليك دوز لا بوبليسيتي مثلا باش تبيع داك لو برودوي، ولكن ما غاديش يخليك دوز اون بوبليسيتي بور ريكروتي دي جون في هاد لو سيستيم انتر غيمي بيراميدال. دونك فوالا لي زامي، جيسبر تكون عجبتكم هاد لا فيديو. هاد لا فيديو جيكسبوز فيها مون افي بيرسونيل ديال هاد لا شوز هادي. الا عجباتك لايك سبسكرايب بارطاجي مع صحابك. Et à très bientôt les amis. Ciao.